السلام عليكم، j'espère راكم bien. اليوم نهار جديد، vlog جديد. انا ولفنا chaque week-end نخرجوا فيها vlog. اليوم فيها randonnée، randonnée تاعنا جاية من قسنطينه، normalement واسمها ناقة الحد ولا ناقة الحد. هذا وين تلايم ال groupe، لحقناهم retard بواحد presque une heure تاعهم، ديماراو منا من قسنطينه وحنا جيناهم من سطيف، زعما قلنا باش نربحوا الوقت. finalement لحقنا retard وراتينا الدخلة تاع قسنطينه plusieurs fois. الجماعة راهم كارهيننا، راهم ما همش يشموا فينا خلاص. ها هم groupe من اللور. d'après l'annonce اللي جينا تاع la randonnée، قال لك اليوم فيها 15 kilomètres de randonnée. voilà بس انا اللي ديمارينا منها فيها lac باهي. ها احنا طلعنا فيه تطلع. خسارة. oui هاي قريب تفركست. ولا بالو جينا على المنطقة. ما كانش البرد الحاجة الاولى، mais mais الطريق مطينه شوية، ماشي بزاف، mais ça va برك، ça va ça va. عندنا واحد 30 minutes de marche ولا peut-être un peu plus. كاين شوك لهنا، العبي في الشوك. درت des sandwichs برك simple. البارح كاع ما تعشيناش، ولينا ناكلو هنا لندوم. كيف نكومونديو هيا des sandwichs. هاي بارك يسوس. يا. وشكرا la poubelle كالعادة، لازم واحد يلايم زبالتو، حاشاكم la nature لازم تخليها نظيفة. هيا جيمي استفتح استفتح. بسم الله. مليح شوية. كون جيعان تاكل كل شيء، راه شي جا بالك ستيك. لا عندك الحق الجامع جوعي بك. ما شفتونيش بزاف. Voilà حبسنا تبردنا، درنا une pause photo كيما حبوش يصوروا بها photo de groupe. دوكا رانا رايحين لل deuxième lac، apparemment كاين un deuxième lac هو اللي رانا رايحين ليه. صافي l'aventure continue. Enfin, لحقنا destination. C'est l'endroit اللي كانوا قايلين بلي يروحوا ليه، le lac هذا. استئناف الرحلة على حسب واش سمعت. دوكا رانا رايحين باش نروحو direct، mais je crois مشينا 10 بقات 5 كيلو على حسب واش فهمت. Mais peut-être le trajet دوكا il est plus facile، يعني en général ما كانش vraiment difficile. Presque الطريق تاع ال retour وكل جاية descente واعرة تهرج يا ربي صعيبة وتجري. رانا خارجين للطريق هذيك اللي راكم تشوفوا فيها، عندنا طريق principale. Je sais pas après وين رايحين نمشيو. C'est bon رانا في la terre ferme. بقات نكملو نمشيو حتى نليت. الحاجة المليحه في ال voyage تاع اليوم هي c'est que الواحد بدل الجو، تعرف على بلاصة جديدة في بلادو، تخلوى، شاف la nature. Mais ال côté négatif c'est que la randonnée هذه كنا في 70 et la majorité تاع العباد اللي كانوا فيها من النوع اللي n'apprécient pas le silence، ماهمش تاع سكات تاع هرج تاع صافي. C'était mais على العموم ça va، على العموم لاباس لاباس. Officiellement خلصت الرحلة. اورا البيس تاعنا سيبنا نستناو في ال groupe يجي ونعطيوها. هنايا تخلص الفيديو تاعنا، j'espère تكون عجبتكم l'aventure. ما تنساوش ديروا اشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس باش يلحقكم كل جديد، وما تنساوش تخليو تعليقات تبارطاجيوها للناس الكل تعرفوا. مي هاي تلاقاو فيديو الجاي ان شاء الله. إلى هنا سيداتي سادتي تنتهي سهرتنا لهذه الليلة، نتمنى لكم جميعا نوما هانئا وتصبحون على خير.